يا صباح الورد، اي صباح مساء. الحين نرجع لكم مرة ثانية مع BlockBuster. الحين بحاول اسوي الاثنين هايل ونحن موجودين مع بعض، بنحاول نخلصهم. قال شو قال؟ صباح الخير قال. Slash dance يا اعطيك انا. والله تعايشت عن slash dance الصراحة. ال event مشروع ناجح. و loot خلينا نكسر واحد دام انه فايقين. على طول coins، دام تسوون ايفنتات والله تحصلون coins بالهبل، ايفنتات و collection. ما اعطاني gold، ابى gold حق هذا، ابى اشتريه والله صدق. مو شيء مضبوط. Schematics عندي مشكلة مع ال power هذا، لازم نزيده. شو طاح؟ ايش طاح لي شيء انا احسن من هذا؟ لا، حيد كله كتره. لازم تعرفون ال collection box على فكرة، ها؟ Collection book مش box sorry. تجمعون سامان هني، تلفلون، تحصلون بلاوي زرقاء وايد تحصلون. يعني شوفوا الحين epic بنحصل هذا items في ال collection box، بس مشكلة اكثرهم انا استعملهم. بس انا مثلا عندي اثنين، مش محتاج واحد level 1 ما ابغى، واسوي له slot هني. في ال slot ابدا الفل هني فوق، احصل XP. تحصل من وراء ايتمات. نقول لكم شو الايتمات حتى هذا. الحين اذا لفلت level كم انا؟ 49. ايه 49. ايه هذا مكتوب هني بعد 49. Level يا بحصل هذا 52، بحصل هذا. يعني تحصلون وايد شغلات، تطوير سلاح، دنيا. خلينا نروح جهز ال group. نعم انه ال group الجاهز. Okay هاي البادين كل شيء. هاي في حد ما يبى براغي؟ فطران هذا ابو لامة العوز. خلنا نكسر الحصاة هاي، احس انها ناشفة لازم اكسرها، ما اعرف ليش. بنحتاج عقب نسوي upgrade دنيا. والله طاح لي براوي من القوطي هذا، جايين من ورايا. شكلي بسحب عليهم بروح. ايش حالك؟ ما منهم فايدة الحين خلاص. تذكرون اول حلقات؟ هل كانوا يسوون damage ودنيا ونحاتيهم؟ الحين ما اشوفهم شيء الصراحة. خلنا نستكشف الخريطة. خلنا نعطي الخشب بعد ينقصني عيب. والله يباله بعد level axe الصراحة. ابى اسوي one shot حق هاي. منو من ربعه؟ شو عنده هذا boss؟ شو؟ خلنا نصير نساعده. في box حقي طايح. هذا السامان هاي عقلنا ال tier مال upgrade وايد قوي. لا تطوفونه هذا بنفس شفتوا، لا تطوفونه. هلو ساحرة، ترشينا ربع من اخر الدنيا. ها اراويك شغلتي انا، ما داني اياها الساحرة ترش من اخر الدنيا الله يخسر. ايوه هذا زين، هاي نذبحهم. Okay او اني بطمش. انا عندي heal، هي عندي. Okay امور طيبة. عقلي مخ. اوه كريستال، قلت لكم worth. ما صدقتوني. دور الكريستال دوار انا. يا تسوي traps. Spawn. لا هذا ما نمزح وياه، هذا نقع عليه مصيبة. هاي الطف. هذا يو. ما ذاني. منو رشه؟ ربيع وراي. قول كيف مات. شوف بدو هايل. شوف خلينا نسير نساعد الربع. ايش في سيارة واقفة؟ زين كسروها. مصدية بعد. براغي كترة، طلع طلقات كترة هاي. تعال. خلنا نسير، بدأت المهمة. زين شيء blue glow خلنا نجيب. كم؟ ايه علينا. حسب شو اقول لكم وداني الساهرة. عرفتوا ليش الحين؟ اسمع الاغاني بس. خلنا نسوي طلقات. ما نبغى، عندنا وايد. بطل حج راقد. كم دمه هذا؟ ما يموت. اي حد وقف الدرب مات. ايه ايش عنده هذا؟ حبسني الخايس. هذا نحن ما ادري شو يعقلي، عسل شيء، كل مرة يعقلي شيء. وش الا واحد تبا لك. اوه ما شفته هذا. تعال دام يروم خليه يذبحه. اطفر بي وهي ابن يتران. ترى ما يبغى هذا كله، ها ما يعرفوني وياهم. ها حديد بعد، ما تقولوا عني زطيه. تعال. صلح الإدار. وايد يكرهون هالمكان هاي. ما عندي حديد صدقون، يبالي حديد. ايه هذا كرت. خيبة هنا طمش كل هذا آخر شيء ما يدق شيء. أما صوب الثاني ياسين دق ترى. خلنا نسير. ننقذهم شوي. انا صندق. وين فرصة فولن؟ خاطر اعرف. هاي يقدرون عليه ولا ما يقدرون؟ والله ما بنزل. هاي كتبن. ترى الموضوع فيه بوس اظني. ها هذا إذا وصل عله تبا له، هذا عني المخ. هالسحر عقودة والله، توقف آخر الدنيا وتقعد تصوب بس. ترى مكان القلعة مالنا وايد okay. ها البان نحميه، ما اقدر يهجم عليه من كل صوب، بس اللي وياي شوي ها مسوين تصميم لكم عليه. افا كنت ابى مخ. ما في كوارتز؟ Nope. Hello، انت وين طلعت ليه؟ يتمشى عادي كان العيد يسوي عمره، يعني على اساس اني ما اشوفه. وين صارت الساحرة؟ أنا شفت طرقة الساحرة. Yep. Piece of cake. ما في مستوى، ما في مستوى. هاي. Lol، كنت بشيل عنه ال weapon، كان حق ربيعه weapon كنت بشيله. والله لو شليته لانه يعصب يتفتف. زين يعني زين زين وايد زين. اهم شيء XP boost ما يوقف، اهم شيء. اوب اوب اوب. هلا ابوي. ما ادري كم XP boost انا حاط، ما خلص الحين اظنه، ولا يخلص قريب شكله. ما بيخلص قريب بعد. خلنا نطلع. ما ظني في وقت حق مهمة بعد. شوف كم صندوق بس، شوف هذا أهم شيء. أنا بهذا وال gold بس. شوف كم coin يعطيه، شوف. Gold، اعطوني gold ما باين. ها ما collection book. هاي يطعم pure drop of rain. لا اعطاني شيء ثاني. Evolve items. لا دربه طويل بلاك باستر، دربه طويل. Find 3 pop parts successful mission. لا لا لازم ادور شيء، انا ما دورت شيء صح؟ Okay okay. مرحبا الساعة، كيف الحال؟ كيف الحال؟ خلهم يقولون هاي المشكلة بعدين ما بعرف شو جديد شو جديد. شو عندي جديد انا هني؟ هذا okay. هذا ذبحني مال legendary. مال legendary ذبحني. Unlocks the captain of thinking slot in the think tank. هذا شو يسوي؟ Bot turret. هذا شيء فنان، هذا شيء وايد فنان. يبغى يعني بنسوي هذا ولا نسوي هايل؟ لان ها ما اقدر افتح الحين. More nodes لازم اشتري 4 على 4 غير. ترى ما عليه نص نص. فشو بسوي؟ بسوي شكلي unlock حق الروبوت. Okay سير دوت. حصلنا واحد، ما ادري اثنين، ما اعرف، بس حصلنا كم واحد. Soldier Outlander Outlander. كان نقدر نسوي لهم upgrade على فكره بكايلا. Soldier okay ممتاز. باقي لي 1200. زين ما نبغى نشوفهم هني. Heroes upgrade ما اقدر اسوي upgrade، لازم evolve زيادة. لكن ابى squad bonuses missions. Squads ما عندنا شيء جديد في ال squad صح؟ لا ما عندنا شيء جديد. عندنا كذا squad. هذا ال expedition اللي الحين رايح، بس عندنا هذا طيار air sea land، عندنا ثلاث انواع بس. الحين اظني اروم اطرش اكثر عقب نفتحها، بس يبالي ابطل هاي العيال، بطل هذا وهذا، بعدين بطل هذا. Two more nodes، بطل هذا وهذا، بنصير له direct 45% نباه، والله نباه 45% مطلوب جدا مطلوب. المهم هاي كانت حلقتنا اليوم، نشوفكم ان شاء الله بالحلقة الجاية. ال event ما تم منه وايد، sorry انا كنت حاط مكان غلط توي استوعب. هذا هو ال event، ما خلص ان شاء الله، ما تم شيء. نشوفكم في حلقة قادمة على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.